السلام عليكم. ميجا سايكلون، الإعصار الضخم، مثل ما نقول ميجا سيل، العروض الضخمة أو الهائلة. شركة باناسونيك أطلقت الاسم هذا على مجموعة مكانس الباجلس، وهي طريقة عملية وتقنية عملية وسهلة حتى في التخلص من الغبار بعد ما يتجمع داخل المكنسة دون استخدام الكيس. لأن في المكانس التقليدية نخرج الكيس وبعدين نفرغ الأوساخ وننظف الكيس، نغسل الكيس ونخليه 24 ساعة حتى يجف وبعدين نحطه في المكنسة. العملية هذه المتعبة والشاقة ما فيش في مجموعة الميجا سايكلون. المجموعة الأولى اللي أطلقتها شركة باناسونيك قبل سنتين أو ثلاثة، اللي هي الام سي سي ال 561 و 563 و 565 2 لتر سعة الحاوية أو كيس الغبار. المجموعة الجديدة اللي هي الام سي سي ال 571 و 573 و 575 سعة الحاوية أكبر من 2 لتر، صارت 2.2 لتر. نعطيكم فكرة عن الموديل اللي هو الام سي سي ال 573 1800 واط. سعة الحاوية، حاوية الغبار 2.2 لتر بيج داست كاباسيتي. نشوف الميزات هذه، هي طبعا بالانجليزي بس خلينا نترجمها. long lasting suction power، يعني قوة شفط تدوم، قوة شفط قوية تدوم. بعدين هنا عندك full capture nozzle، يعني فوهة للالتقاط بالكامل. والتقنية هذه تنفرد بها شركة باناسونيك. لما الفوهة تلمس الجدار أو الحائط تفتح الغطاء، يعني الفوهة تفتح تلقائيا الغطاء لتتمكن من التقاط كل الغبار والأوساخ اللي في زاوية الجدار. بعدين عندك ميتال واند اللي هي العصا المعدنية، يعني قوية. وبعدين عندك ergonomic handle، يعني مقبض سهل ومريح عند الاستخدام. إذن خلينا نفتح المكنسة بتاعنا. عندك العصا المعدنية، وعندك الخرطوم، عندك الفرشاة، يعني فرشاة الستائر، وعندك هنا المقبض، وهنا تحط الملحقات. هنا عندك الملحق اللي هو الفوهة الشقوق. طبعا هنا لما تركبها تكون في متناول يدك، ما تقعد تدور عليها، موجودة عندك عند المقبض. وعندك هنا الفوهة اللي هي فوهة الالتقاط الكامل. شوف هنا تفتح تلقائيا لما تلصق بالجدار. بعدين حنجرب.
هذه هي الحاوية، حاوية الغبار. خلينا نشوف ايش داخل المكنسة. نفتح. اول شيء عندك هنا اللي هو فلتر، وعندك بري موتور فلتر، وعندك اهم شيء اللي هو الهيبا فلتر. ميزة الهيبا فلتر انه ينقي بدرجة 99.97%. بعدين في حركة ممتازة هنا، في حركة ذكية انك تقدر تنظف الفلتر بالطريقة هذه. نفض عملية النفض الأوساخ العالقة بالفلتر. في كمان فرشاة تحصلوها جوا، تقدر تنظف الفلتر متاعك. طبعا بعد ما يتعبى الخزان هذا أو الحاوية هذه، بس بحركة بسيطة تتخلص من الغبار والأوساخ وترجعها زي ما كانت. وهنا مدخل الخرطوم. ثم انبوب التوصيل بالطريقة هذه، امسك ثم ندخله بالطريقة هذه. خلاص كده نكونوا ركبنا المكنسة متاعنا، أجزاء المكنسة متاعنا. هذه هي الفوهة. عندك الفرشة هذه، الفرشة هذه اللي تحك وتدعك السجاد والأرضيات. بعدين مرنة. خلينا نجرب المكنسة متاعنا الحين. أول شيء عندنا اللي هو سلك الكهرباء. طريقة اللف متاعه سهلة. من الأوراق. خلينا نجرب المكنسة متاعنا. أول شيء نضغط على الأون أوف سويتش. يعني في ثواني نظفنا المكان. في نفس الوقت نقدر نشوف الأوساخ اللي في الحاوية. طبعا ميزة الحاوية هذه أنها شفافة، تقدر تشوف حجم الأوساخ لما تتعبى. أو عندك هنا مؤشر ماكسيموم، يصير في الحالة هذه لازم تخرجها ونظفها. عملية التخلص من الأوساخ سهلة، بس تخرج الحاوية هذه وبعدين تفتح بالطريقة هذه وتتخلص من الأوساخ كلها. اوكي، بعدين نضف هذا. وزي ما قلت لكم يعني ممكن تستعمل كمان الفرشات اللي موجودة داخل المكنسة، فرشات اللي هي هذه تنظف بها. خلينا نشوف التجربة متاعنا وميزة الفول كابتشر نوزل. يعني احنا نركز على الميزة هذه التنافسية اللي موجودة في باناسونيك فول كابتشر نوزل. شفت كمية الأوساخ
وخلينا نجرب. شيء رائع رائع، كل الأوساخ شفطتها المكنسة هذه بفضل تقنية فول كابتشر نوزل من باناسونيك. بالنسبة للستائر نفك الفوهة هذه ونركب الفوهة هذه بالطريقة هذه، ونقدر ننظف الستائر نتاعنا. أما الشقوق الملحقات كلها في متناول يديك. مكنسة باناسونيك ميجا سايكلون، تصميم جميل ورائع وجذاب شيك، ننصحكم بها، أفضل مكنسة. شكرا.